السلام عليكم، سمحوا لي على هذه الغبرة، ظروف شخصيه، بعت الطوموبيل، شريت طوموبيل، فيلم طويل. قلت هي هذيك علاش لا ندير لكم فيديو خفيف ظريف على السياقه في بولندا وداكشي ديال الطوموبيلات. من بعد نرجعوا للمواضيع ديالنا والفيديوهات الجايين ما غاديش نغبر عليكم بحال هكا، promis. Donc جيتي عندك permis مغربي، غادي تسوق به واحد 6 شهور هنايا، ولكن من بعد ضروري خصك تبدلو، ساهله. من بعد 6 شهور اسيدي خاصك دير ال permis ديالك، كتمشي l'administration اللي انت تابع ليها على حساب فين ساكن، كتدفع ال permis مع واحد ال formulaire، تصاور، traduction. حنا في المغرب عندنا ال permis فيه الفرنسي والعربيه، donc انت غادي تختار كيفاش بغيتي ترجمو، واش من العربية للبولوني ولا من الفرنسي للبولوني. انا من تجربتي الخاصة اللي غنصحك به، ترجمو من الفرنسي للبولوني حيت رخص. عندك واحد ال formulaire خفيف، permis ديالك ديال المغرب، الترجمة ديالو، صيورات، واحد 100 زلوتي، 250 درهم تقريبا، وغادي تدفع ال permis وغادي تسنى، راه كيعطوك واحد الورقة ويمكن لك غير في ال site web تشوفو امتى غادي يكون واجد. خديتي ال permis اسيدي، بغيتي تشري الطوموبيل، من غير بغيتي تمشي لفيسبوك Marketplace اللي معروفين هنايا وكتباعوا فيهم الطوموبيلات هما OLX، Otomoto. كاين les concessionnaires، ما غاديش ندير لهم اشهار، ما عليك غير taper هاد اللعيبة هادي في جوجل وغيخرجوا لك. وباش ما تقولبش، حيت كيشوفوا البراني كيبغيو يديروا فيه ما بغاو، الا عجباتك الطوموبيل ما تثيقش. الراي ديالي انايا دي معاك واحد بولوني كتثيق فيه كتعرفو، ولا ما كتعرف حتى شي واحد غادي تمشي دير لها contrôle technique، غتخسر عليها واحد 100 زلوتي، 120 زلوتي وغادي تهنى. هذا ال côté mécanique. عاد الا بغيتي دير ال recherche ديالك بوحدك، تعرف l'historique ديال الطوموبيل، غتدخل لهذا ال site هذا وغندير لك ال lien ديالو في ال description، وغادي تاخذ معلومات اساسية على الطوموبيله اللي عاجبك وباغي تاخذ. اصلا اللي بغى يبيع لك ما عنده ما يخبي، راه غادي يعطيك ال VIN. ال VIN هذه هي النمرة ديال الشاسي، مهمة بزاف، ضروري تكون عندك الا بغيتي تشري الطوموبيل. كاين اللي كيخبيها، ولكن الا كان واحد بايع معقول راه ما عندوش لاش يخبي عليك ال VIN. وهنا في بولونيا راه ماشي بحال المغرب، عندنا البيع والشراء ديال الطوموبيل راه ساهل، ما كيمشيش البايع والشاري يليغاليزيو شي حاجة، carte grise وديك الروينه. contrat كت imprimer ه غير في انترنت، كيكون على هذا الشكل ولا على هذا الشكل، اي واحد لقيتيه في انترنت كت imprimer ه، كتعمروا فيه المعلومات ديال الشاري، معلومات ديال البيع، معلومات ديال الطوموبيل، kilométrage، les détails، كتسيني، كيسيني هو، ماشي ديك ال signature الزرويطه اللي على بالك. راه ال signature هنايا بزاف كيقول لك كتب السمية والكنية ديالك، صافي بهاد السهولة. انت غتجيك في شكال في الاول هاد القضية، داكشي علاش هنايا البيع والشراء ساهل، تقولب دغيا في الطوموبيل، خاصك ترد البال. من بعد اللي ننصحك به انايا، كتمشي l'administration اللي تابع ليها انت على حسب فين ساكن، الا كنتي انت اللي بايع déclarer انك بعتيها. بزاف ما كيتسوقوش لهاد القضيه، صافي كيتخلص، كيدير مع داك ال contrat كيمشي في حالاته. راه عندك شهر باش déclarer ونيت باش تحمي راسك لهاديك الطوموبيل باش دار بها شي مصيبة. هذاك ال contrat نيت كيضربوا لك واحد ال cachet تمايا فيه التاريخ، صافي وسير في حالاتك بالزربه. داكشي هذه كتاخذ لك 5 دقائق. En parlant de هاد l'administration ديال l'immatriculation اسيدي، الامور تبدلات بزاف. عرفتي شحال هادي؟ اش من شحال هادي؟ عرفتي 2024 كنتي الا بغيتي تسجل الطوموبيله بسميتك، بيرو واحد كاين في Varsovie كاملة ديال كاع les étrangers. نخليك تخيل، ما نعاودش لك الصف اللي كيكون، العدد محدود اللي كيدوز في النهار، خاصك تمشي مع 4 الصباح وتكتب سميتك في واحد الليستة. المهم كان cauchemar. ولاو كاع واحد les bureaux كيديروا 400 زلوتي، واحد 1000 درهم، كيقول لك حنا نهنيوك منا، سير ارتاح، حنا نقضيو لك هاد الغرض. يلا ابتداء من شهر 8 في 2024 عاد بدلوها، ولا اي واحد étranger يقدر يمشي l'administration كما كان كيديروا كاع les Polonais. اي بولوني شرا طوموبيل كيمشي لغير l'administration اللي في دربهم، كيدير هذيك العملية وكيمشي في حاله. ولكن حيت انت étranger خاصك تمشي لذاك البيرو. هذه اصلا كانت واحد discrimination، كتحس بالحقره صح. mais الحمد لله هذه عامين تبدلات القضية. l'assurance ماشي بحال في المغرب معلم، طوموبيله محطوطة كتقول غنسوريها حتى نبغي نهزها. هنايا طوموبيل واخا محطوطة واخا بنواتها مفشوشين ما كتستعملهاش ما كتهزاش، خاصها تكون مسوريه كل نهار. الا فوتي l'assurance بنهار واحد معلم غادي تجيك واحد البراطه الدار فيها سميتك، الطوموبيله ديالك، ها هو واحد numéro de compte، صيفط فيه هذا المبلغ الله يرحم به الوالدين. خطيه، عرفتي الخطية يقدر يهرب ليك. الخطية كتبدا تقريبا من واحد 3000 درهم. الاكثرية ديال les assurances كيفكروك، يصيفطوا لك واحد ال rappel ملي كتبقى لك جوج سيمانات ولا في الشهر الاخر ملي تسالي لك l'assurance باش تعاود ت renouveler عندهم. هذيك ثاني واحد la démarche marketing مزيانه، ومن نيت كيعتقوك كيفكروك، حيت الا مشيتي تنسيتي نهار واحد مشيتي فيها. علاش قلت لك ابتداء من 3000 درهم؟ حيت plus انت غادي ناسي وما كتخلصهاش plus كتزاد، تقدر غير بالضحك دغيا كتوصل لمليون، 2 المليون، تولي مضروب بخطيه اكثر من ثمن الطوموبيل. السوغان كما غنوريك في الفيديو ما مرة جيني، ما غاتسناش هذيك la personne اللي قاطع حتى يوصل لعندك عاد توقف. راه واخا يكون جاي قاطع من الجهة الاخرى، هو صافي دخل في ممر الراجلين خصك توقف. بزاف ديال الممر الراجلين كيكون وسط الطريق، ما فيه لا ضو احمر لا خضر، خاصك ترد معاه البال، كيكون وسط الطريق. وخلاص ثاني الا كان فيه ممر ديال البيكالات رد معاهم البال بزاف، راه كيدوزو طايرين. الخطوط اللي كيكونوا في الارض حنا عارفينهم في المغرب غير اشاعه، وبالعكس كيجيب لي الله الا تبعتيهم في المغرب عاد ما غدير كسيده. بنادم كيدخل عندك من اليمين ومن اليسار، فين اخر هذاك. هنا كون هاني، غير تبعهم واحترمهم، حتى حاجة ما طرالك، ورد معاهم البال بزاف، راه حيت كيقولوا لك شي حوايج اللي ما كاينينش في les plaques. الطوبيس فاش كيدير ال signal راه ماشي باش ياخذ الاذن ديالك، راه غير كيعلمك. راه معاك كيدير ال signal، كيدور ال volant معلم، باش éviter انه يعطيك ويطلعك فوق التروطوار. غير gratter وخليه يدخل، حيت هو راه غيدخل اصلا، ما يتسناكش، عنده الاسبقيه وكياخذ راحته. ديرها في بالك هادي. les mécaniciens، الا طحتي على شي واحد، بغيت نقول لك كيخاف الله، غير بقى شاد فيه، حيتاش هنا les mécaniciens راه بحال الطبيب وكثر، وملي كيشوفوك براني كيديروا فيك ما بغاو. المهم كنتي كتعرف شي بولوني يمشي معاك، ما كانتش عندك اللغة غادي يطحنوك، باينة براني، غيديروا فيك ما بغاو. كاين بزاف ديال les mécaniciens هنا مسلمين، ماشي عرب، اوزباكستان والطبقه، تقدر تتعامل معاهم و vraiment تحس براسك بحال كتعامل مع شي mécanicien في المغرب. ثمن مناسب، ال pièces تجيبو انت ولا يجيبو هو، ال main d'œuvre ديالو كياخذ ثمن معقول. هذوك هما اللي نصحك تخدم معاهم. sinon mécanicien بولوني مخلي عنده الطوموبيل في الكراج بحال الطوموبيله ديالك جالسة في الانعاش في شي clinique privée معلم، كيبدا يحسب لك الساعة. بالنسبة للبنوات، bien sûr في الثلج غادي تركب البنوات ديال الثلج، في الصيف غادي تركب البنوات ديال الصيف. غير هو واحد القضية بزاف ديال الناس غالطين فيها، ما عرفتش علاش، انا من يلا جيت وقيلا ما سولتش الناس اللي خصني نسول. كاين شي ناس كيبداو يقولوا لك شي معلومات هما فهموهم بال raisonnement ديالهم، ما مكتوبين في بلاصه، ما كاينين في بلاصه، كيبدا يقولوا لك بحال هي كاينه قانون البلاد. اسيدي البنوات ماشي بحال المانيا، سلوفاكيا، تشيك، هادو بلدان كيلزموا عليك، غادي تكون خطيه الا ما بدلتيش البنوات. بالنسبة لبولونيا هي من البلدان القليلة في اوروبا اللي ما مسوقينش لهاد القضيه، مازال ما كاينش قانون يعني يضربوك بخطيه الا ما بدلتيش البنوات في الثلج. انت ما غاديش دير على هاد القضيه، غديرها غير على ال sécurité ديالك. رانا ما بدلتيهمش راه تلقى راسك غادي زالكا معلم. وهنا ملي تبغي تدور نسى داكشي ديال تكبر الدوره، ما كاينش هنايا. غادي تلاحظ بان اللي غيدوروا على اليسار غادي يدوروا من جهتهم، ما يجيبوش الدورة على هذوك اللي جايين، ما كتكبرش الدورة كاع. في الاول غتجيك غريبة بزاف، حيت غتحس بهذاك اللي جاي تا هو باغي يدور، طوموبيلتك تقابلات مع طوموبيلته، بحال غادي تصاطحوا، كما غتشوف في الفيديو باش تقدر تفهمها مزيان. عموما في السوقان سكتي في المغرب ما نخافش عليك، ملي غادي تجي هنا غادي تفهمها. كلهم كيطيروا طوالات الخاوين في الطرقان، ولكن الزناقي كيبداو يتفتفوا، stationnement كيبداو يتراعدوا، غادي يبان لك الفرق. بنادم ما كيقدرش يسوق في الزحام، انت جاي من بلاصة الزحام راه غادي تسوق راسك هنايا بسهوله، بحال الا لاعب في niveau beginner، فهمتي؟ عادي جدا. او pedali. دور بالبيك.